واحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في البوست الأخير سولتكم واش ندير لكم فيديو يكون فيه تجميعة لأهم مصطلحات والتعاريف الخاصة بدروس علوم الحياة والأرض لي سي في تي، الخيار الفرنسي والعربي فيما يخص الثانية والثالثة إعدادي. فكان التصويت ديال التلاميذ اللي بالقناة بالإجماع يعني أكثر من 90% باش يكون هذا الفيديو. اذا قبل ان ندخلوا في الفيديو بغيت نقول لهذا الشخص هذا اللي سميتو اف في اي اللي كتب لينا هنا 1000 لا، المره الجايه كليكي على البوطون هاد لا جوج د المرات صافي باش تصدق حيت هاد المره راه ما صدقاتلكش. اذا نبداو على بركه الله وغادي نحاول نعطيكم تعاريف مختصره. نبداو بلي زاليمون سامبل اللي هما الاغذيه البسيطه. سون لي غلوسيد ليبيد بروتيد سيل مينيرو او مينيرو اي فيتامين اي لو. بمعنى الاغذيه البسيطه هي الجلوسيد اللي هما السكريات، ليبيد اللي هما الدهنيات، البروتيد اولا البروتيين اللي هما البروتينات، السيل مينيرو اللي هي الاملاح المعدنيه واللي نقدروا نسميوها ايضا باللي مينيرو اللي هما المعادن، ولي فيتامين والماء. هادو هما لي زاليمون سامبل عقلوا عليهم مزيان. اما بالنسبه لي زاليمون كومبوزي الاغذيه المركبه سون فورمي دو دو او بلوزيور زاليمون سامبل يعني كيتكونوا من جوج ديال الاغذيه البسيطه ولا اكثر. مثلا الا خدينا الجلوسيد والليبيد غير وشركناهم مع بعضياتهم غيعطيوك اليمون كومبوزي غذاء مركب. الا خديتي مثلا الجلوسيد والليبيد والبروتيد هاد الثلاثه هادو شركتيهم مع بعضياتهم هنا وليتي كدوي على اليمون كومبوزي صافي. اما بالنسبه للاليمون كومبلي اللي هو الغذاء الكامل راه باينه غير من الاسم ديالو فهو كيخصو يحتوي على كاع الانواع تو لي تيب داليمون سامبل. يعني خاصك مثلا الجلوسيد والليبيد والبروتيد ولي مينيرو ولي فيتامين اولو. وهذا الشيء هذا كيتواجد في الحليب فيه الماء، فيه الفيتامينات، فيه المعادن بحال الكالسيوم، فيه البروتين، فيه الدهنيات اللي هما الليبيد، فيه السكريات اللي هما لي جلوسيد. ندوزو دابا لي زاليمون اورغانيك اولا لي ماتيير اورغانيك اللي هي المواد العضويه. سون لي غلوسيد ليبيد بروتيين اي لي فيتامين. هادو هما لي ماتيير اورغانيك صافي عقلوا عليهم مزيان ما تخلطوهمش مع لي ماتيير مينيرال اولا لي زاليمون مينيرال حيتاش لي زاليمون مينيرال كيتكونوا من جوج د الحوايج اولا فيهم جوج ديال الاغذيه البسيطه اللي هما لو ولي سيل مينيرو واللي نقدروا نسميوهم ايضا بلي مينيرو. الا لاحظتوا معايا ديما كنعطيكم المرادف ديال الكلمه باش حتى ما تحتوش في ديك الكلمه اللي تنقولها لكم على الاقل تكونوا عارفين شنو كتعني الكلمه الاخرى اللي كترادفها اولا اللي عندها نفس المعنى ديالها. هاد لي مينيرو هادو هما المعادن كي بحال الكالسيوم الصوديوم البوتاسيوم الكلور والى اخره هادو كلهم كيتسموا معادن. ندوزو دابا لي زاليمون باتيسور اللي هما الاغذيه البانيه. سو سون لي زاليمون ريش اون كالسيوم et en protéines ou protides ils aident à construire le corps. قال لك هما الأغذية الغنية بمعدن الكالسيوم والبروتينات أو البروتيدات كيعاونوا قال لك على بناء الجسم كيعاونونا على النمو والتطور. كيتسموا أيضا بلي زاليمون دو كرواسونس اللي هما أغذية النمو وكيتسموا أيضا بلي زاليمون كونستركتور. صافي عقلوا على هاد ثلاثة السماوات هما حاجة وحدة. لي زاليمون باتيسور لي زاليمون دو كرواسونس لي زاليمون كونستركتور حاجة وحدة صافي كلهم غنيين بالكالسيوم والبروتين. بالنسبه للمصادر ديال هاد لي زاليمون باتيسور فكنلقاوهم في اللحوم كاملين بكاع النواع ديالهم سواء كنتي كدوي على اللحوم البيضاء ولا الحمراء وكذلك في الحليب ومشتقاته ما عدا الزبده تنحيدوا منهم غير الزبده. الحليب والمشتقات ديالو ما عدا الزبده كلهم هادوك اغذيه بانيه. ندوزو دابا لي زاليمون بروتيكتور اللي هما الاغذيه الواقيه. قال لك سو سون لي زاليمون ريش اون فيتامين اي مينيرو ils donnent au corps les nutriments spécifiques qui aident à se maintenir en bonne santé. هما اغذيه كيكونوا غنيين بالفيتامينات والمعادن وكيعطيو للجسم هذوك مواد القيت لي نوتريمون اللي كيعاونوه على البقاء على صحه جيده. فين كنلقاو هاد لي زاليمون بروتيكتور كنلقاوهم في الخضروات والفواكه صافي كاع الخضروات والفواكه كيكونوا غنيين بلي فيتامين وهاد لي مينيرو هادو اذا كيتعتبروا اليمون بروتيكتور اولا فونكسيونيل. ندوزو دابا لي زاليمون انرجيتيك اللي هما الاغذيه الطاقيه. سو سون لي زاليمون ريش اون غلوسيد او اون ليبيد اولا بجوجهم ايضا ils apportent au corps l'énergie nécessaire pour assurer toutes ses fonctions et ses activités.
هما أغذية كيكونوا غنيين بالدهنيات أو السكريات أو هما معا، يعني يقدروا يكونوا بجوجهم، وكيعطيو للجسم لينيرجي اللي كيحتاجها باش يقوم بكاع الوظائف ديالو الداخلية والأنشطة البدنية ديالو. بالنسبة للمصادر ديالهم فراه من التعريف تعرفوا المصدر، قلنا هما أغذية غنيين بالجلوسيد والليبيد بالسكريات والدهنيات. إذا هنا كندويو على الأغذية اللي فيهم الدهون بزاف كي بحال الشحمة كي بحال الزبدة، وعلى الأغذية اللي فيها الحلاوة بزاف كي بحال الحلاوي كي بحال المشروبات الغازية كي بحال المشروبات الطاقية وإلى آخره. ندوزو دابا لا ديجيستيون. قالك لا ديجيستيون اي لا ترانسفورماسيون شيميك اي ميكانيك دي زاليمون اون نوتريمون. الهضم اللي هو لا ديجيستيون هو التحول الكيميائي والميكانيكي اللي كيطرا على الأغذية باش يردها نوتريمون مواد تقيت. صافي، وهادشي راه ديجا شرحتو لكم بالتفصيل في الفيديو ديال لا ديجيستيون بوكال و ترانسفورماسيون دي زاليمون اون نوتريمون. ندوزو دابا لونزيم. قالك لونزيم est une substance organique qui catalyse une réaction biochimique، بمعنى ان الانزيم هو واحد الماده عضويه اورغانيك كتحفز التفاعل الكيميائي الحيوي. شنو هو التفاعل الكيميائي الحيوي؟ التفاعل الكيميائي الحيوي هو اللي تعرفنا عليه في الدرس ديال لا سامبليفيكاسيون موليكولير ديال لي زاليمون، فاش دوك لي زاليمون سامبل كيتلاقاو مع دوك الانزيمات الهضميه لي زونزيم ديجيستيف كيطرا بيناتهم واحد التفاعل. هذاك التفاعل كيتسمى تفاعل كيميائي حيوي كيحول هذيك الاغذيه البسيطه الى جزيئات دقيقه جدا كتسمى بلي نوتريمون. نزو دابا لي غلوند ديجيستيف اللي هما الغدد الهضميه. Ce sont des organes raccordés au tube digestif sécrètent des solutions chimiques dites sucs digestifs. قال لك هما واحد الاعضاء مرتبطه بالانبوب الهضمي تيب ديجيستيف كتفرز واحد المواد كيميائيه كتسمى بالعصارات الهضميه سوك ديجيستيف. واحد التوضيح بسيط، الا كنتي باغي تنقل هاد لي ديفينيسيون في الدفتر ديالك باش تراجعهم على خاطرك، فكنصحك تركز بعدا دابا على الشرح ديالهم باش تفهمهم، اما النقيل ديالهم ما تصدعش به راسك دابا. علاش؟ حيت غتبقى كل نوبه توقف الفيديو وتنقل، وهذا غادي ما غاديش تستقبل المعلومه كما ينبغي. دابا فهم بعدا لي ديفينيسيون، وملي تبغي تنقلهم دخل للرابط اللي غادي نخلي لك في الوصف وفي اول تعليق، غتلقى فيه كاع دوك لي ديفينيسيون مكتوبين وتنقلهم على خاطرك. اما دابا خصك تفهم، اهم حاجه دابا ديرها في الفيديو هي تفهم هذوك لي ديفينيسيون باش تحقق اكبر استفاده ممكنه. بالنسبه للناس اللي تيقولوا لي كندخل الموقع ما كنلقاش لي ديفينيسيون، كندخل الموقع ما تلقاش التمارين، كندخل ما كنلقاش، راكم غير ما تعرفوش تستعملوا الموقع، وهذه حاجه غريبه في 2021 الصراحه. اذا باش تدخل للوصف ديال الفيديو وركز معايا ما تنقش هاد اللقطه، تبع مزيان. غتكليكي على هاد المثلث هذا، ملي غتكليكي عليه غيبانوا لك هنايا الروابط اللي كنخلي لك في الوصف. مثلا بغيتي تمشي للتمارين غادي تكليكي على الرابط ديال التمارين وركز مزيان. ها هي خرجت لك صفحه التمارين. دابا الا بقيتي واقف هكا ما غادي يبان لك والو، غتبان لك صفحه وصافي. شنو غدير؟ غتنزل لتحت، غتبقى تنزل لتحت حتى تلقى التمارين ديما كيكونوا داير عليهم واحد الاطار في الشيبي. صافي، كيكون داير عليهم هذا الاطار هذا في الشيبي كيف ما كتشوف. هذا هما التمارين، هذا السؤال وهادو الاجابات الاختياريه، ها هما التمارين. نفس القضيه غتطبقها مع هاد لي ديفينيسيون وغتطبقها مع الخطط. ديما غتدخل للصفحه وتنزل لتحت، ماشي تبقى كتفرج وصافي. اذا دابا نعطيكم ديفينيسيون على هاد سوك ديجيستيف. قال لك suc digestif est une substance chimique composée de plusieurs enzymes produites par les glandes digestives. Il facilite le processus de la digestion. قال لك هي واحد الماده كيميائيه مكونه ولا مركبه من مجموعه من الانزيمات اللي كتنتجها الغدد الهضميه glandes digestives، وهاد suc digestif هذه كتسهل عمليه الهضم لا ديجيستيون. دابا غندوزو للتبسيط الجزيئي. La simplification moléculaire قال لك هي la fragmentation des aliments simples par des enzymes en molécules de plus petite taille. قال لك هي تجزئة الأغذية البسيطة les aliments simples من خلال واحد الأنزيمات اللي كتحول هذيك الأغذية البسيطة إلى جزيئات صغيرة جدا. دابا غندوزو لو tube digestif. قال لك est un tube regroupant la cavité buccale, le pharynx, l'œsophage, l'estomac et les intestins. Elle représente le trajet physique de la digestion. بمعنى انه واحد الانبوب اللي كيجمع ما بين التجويف الفموي لا كافيتي بوكال، لو فارانكس اللي هو البلعوم، لو سوفاج اللي هو المريء، ليستوما اللي هي المعده، لي زانتستان اللي كنجمعوا فيهم الماء الدقيق والغليظ يعني الامعاء.
وقال لك كيمثل لو تراجي فيزيك، المسار الفيزيائي ديال عمليه الهضم. ندوزو دابا لو سوك غاستريك اللي هي العصاره المعديه بالعربيه. قال لك est un suc digestif produit par les glandes gastriques composé de différents enzymes digestifs comme la pepsine qui appartient au groupe des protéases aux peptidases. قال لك هي واحد هي واحد العصاره هضميه عفوا سوك ديجستيف كينتجوها الغدد المعديه لي غلوند غاستريك، وكتكون من مجموعه اولا من مجموعه من الانزيمات المختلفه، انزيم ديجستيف كي بحال لا بيبسين، انزيم البيبسين اللي كينتمي لمجموعه الانزيمات البروتياز او البيبتيداز. بالنسبه لهاد لي بروتياز فقال لك هما دي زونزيم ديجستيف كي كوب لي ليزون بيبتيديك دي بروتيين، يعني هما واحد الانزيمات الهضميه انزيم ديجستيف كيقطعوا الروابط البيبتيديه ليزون بيبتيديك اللي كتربط ما بين هادوك لي بروتيين. شنو هما هاد الروابط البيبتيديه؟ الا عقلتوا معايا في الدرس ديال سامبليفيكاسيون موليكولير شفنا بان الجزيئه ديال البروتين هي جزيئه معقده فيها بزاف د الجزيئات صغيره مربوطين بواحد الخيط، هذاك الخيط كيتسمى رابط بيبتيدي. هاد الانزيم ديال البروتياز ولا بيبتيداز كيجيو كيقطعوا. الا حسيتي براسك ما فهمتيش مزيان فكون متاكد بلي راك ما فاهمش الدرس ديال سامبليفيكاسيون مزيان، وبالتالي هاد الفيديو هذا ما خاصكش تشوفوه حتى تفهم بعدا الدروس ديالك مزيان، عاد تجي تاخذ الخلاصه هنا. اذا غادي تلقى الرابط ديال الشرح التفصيلي قائمه فيها مجموعه من الشروحات التفصيليه في الوصف وفي اول تعليق. ندوزو دابا لاميلاز بونكرياتيك اللي هو النشواز البنكرياسي. قال لك هو انزيم اون انزيم ديجيستيف برودويت par le pancréas. Il contribue à la simplification du sucre complexe. قال لك هو انزيم هضمي كتنتجو البنكرياس وكيقوم بتبسيط جزيئات السكر المعقد سكر كومبلكس اللي هو النشا لاميدون. ندوزو دابا لا مالتاز est une enzyme digestive permet la décomposition de maltose pour obtenir deux molécules du glucose. قال لك هو انزيم هضمي كيقوم بتفكيك جزيئات المالتوز باش نحصلوا على جوج د الجزيئات ديال الجليكوز. ندوزو دابا لابيل. لابيل est un suc digestif produit par le foie. Il favorise la digestion des lipides. قال لك هي واحد العصاره هضميه كتنتجها الكبده وكتقوم بتعزيز هضم الدهنيات الليبيد، يعني كتعاون على هضم الدهنيات، وهادشي تعرفنا عليه في درس لا سامبليفيكاسيون موليكولير مره اخرى. اما بالنسبه لليباز ou l'enzyme pancréatique est une enzyme digestive produite par le pancréas. Il contribue à la simplification des lipides en des molécules plus simples comme les acides gras et les glycérols. بمعنى ان لا ليباز او الانزيم البنكرياسي هو انزيم هضمي انزيم ديجيستيف كتنتجو البنكرياس وكيقوم بتبسيط الجزيئه ديال الليبيد اللي هما الدهنيات وكيحولها الى جزيئات ابسط بكثير كي بحال لي زاسيد غرا اللي هما الاحماض الدهنيه والجليسيرول. ندوزو دابا للتعريف الاخير اللي عندنا في هذا الفيديو اللي هو l'absorption intestinale. L'absorption intestinale est un processus par lequel les nutriments quittent l'intérieur de l'intestin pour le sang ou la lymphe.